السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة مطبخ خديجة ياسين. اليوم غنوجد معكم واحد العصير اللي منعش ولذيذ بزاف وتيحيد العطش وصالح لهاد رمضان بزاف. في المكونات ديال هاد العصير عندنا جوج خيارات اولا نص كيلو د الخيار، عندنا اوراق نعناع، عندنا سكر حبيبات، عندنا واحد عصير حامضه ونص، والماء تيبقى على حسب الكثافه اللي تيبغي كل واحد، يا اما يكون خفيف شويه ولا ثقيل ولا على حسب الذوق. على بركه الله في الاول غادي نقشروا هذا الخيار. بعد ما قشرنا الخيار وقطعناه الى قطع غنديروا المكونات كامله في الكاس ديال الخلاط الكهربائي ونطحنوا. يا بسم الله. السكر تيبقى على حسب الذوق، نستعمل واحد 3 معلقات كبار. والماء بطبيعة الحال. نطحنوا الكل ونتلاقاو. وها العصير ديالنا بعد ما طحناه تيجي رائع ولذيذ بزاف ومنعش وفي نفس الوقت صحي. تنتمنى باش تجربوه وبالصحه والراحه. الا عندكم شي تساؤل خليوه لي في التعاليق، وما تنساوش جيم وبارطاج واشتركوا بالقناه مع تفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. نتلاقاو في الفيديو القادم مع وصفه جديده على قناتكم مطبخ خديجه ياسين.